غزالة حامل. عندما اقتربت ولادتها ذهبت لمكان بعيد في أطراف الغابة قرب النهر، وفجأة وهي تلد بدأت السماء ترعد وتبرق، مما تسبب بحريق كبير في الغابة. تطلعت الغزالة عن شمالها، رأت صيادا يحاول اصطيادها بالسهم. تطلعت عن يمينها، وإذا بأسد جائع اقترب ليفترسها. احتارت الغزالة، إما تموت من الأسد، وإما تموت من الصياد، وإما تحترق في الغابة، وإما تغرق في النهر. المخاطر في كل الاتجاهات، وليس لها مفر أو خلاص. قررت الغزالة أن تفعل ما تقدر عليه. ركزت في ولادتها. فما الذي حصل؟ البرق أعمى الصياد، فخرج السهم الذي كان موجها باتجاه الغزالة، ولكنه أصاب الأسد الجائع فمات فورا. الأمطار نزلت بغزارة فأطفأت حريق الغابة. الغزالة ولدت بسلام. العبرة: في حياتك لحظات تكون فيها محاصرا من كل اتجاه. ركز فيما تستطيع فعله، واترك الباقي على الذي يرتب حياة كل البشر سبحانه وتعالى. وتذكر: لا تقل يا رب عندي هم كبير، بل قل يا هم عندي رب كبير. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.